الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sehingga Yarici Abu Bakar dan Aka Kalidan. Sehingga Yarici Abu Bakar dan Aka Kalidan. Saya simina waya dunia kicha Kalidan. Jawab tawaiya duwaya makan naramlam. Jawab tawaiya duwaya makan naramlam. Sidik kita cias kabar sama Kalidan. جماعة الإنسان المحترم سيدنا صديق أكبر رضي الله عنه لنم ذلك يصوم أشكر وارد سيدنا صديق أكبر رضي الله عنه فلنم عبد الله بن عثمان أبو بكر أو صديق يقبل لي أبو بكر معنى فيه ولا كإيمان كتواري هم أبو بكر بيده كإسلام كتواري هم أبو بكر بيده كدعوة أو تبليغ كتواري هم أبو بكر بيده كركوع أو سجدة كتواري هم أبو بكر بيده كقيام كتواري هم أبو بكر بيده كوصول صرفات كتواري هم أبو بكر بيده كوصول صرفات كتواري هم أبو بكر بيده كبجنة كتواري هم أبو بكر بيده كبيعاب الجنة كتواري هم أبو بكر بيده وما علينا إلا البلاغ.